اهلا وسهلا يا جماعه، ان شاء الله تكونوا بخير. مواصلين في ال challenge 21 يوم، donc اليوم نهار 13 بال challenge. نحب نشكر كل انسان قاعد يتبع فيا durant challenge هذايا، وان شاء الله يا ربي قاعدة نوضح اكثر واكثر على l'opportunité هذه. وديما نقول ونعاود، تقدروا تشاركوا في ال live هذايا وفي القرعة هذيا à travers des commentaires باش تقدروا تدخلوا في القرعة اللي تخليكم تربحوا un cadeau en lien avec l'opportunité هذيا. donc للي ما يعرفنيش، انا يسر، business owner و mentor في عالم ال digital. alors موضوع الحلقة اليوم هو: يسر، شنو اكبر mythe ولا اكبر خرافه تتقال على ال business en ligne؟ به، اكبر خرافه تتقال على ال business en ligne انه لازمك راس مال كبير باش تبدا ونسبه النجاح فيه ضئيله. خلينا نشوفوا مع بعضنا est-ce que الخرافة هذه صحيحه والا لا، sur la base d'une analyse comparative باش نعملوها مع بعضنا ما بين ال franchise traditionnelle وال franchise digitale اللي احنا نقدموا فيها à travers ال business en ligne. والمقارنة هذه باش تكون مبنية على اربع نقاط. النقطة الأولى ال processus d'entrée، كيفاش باش تاخذ ال franchise هذيا. النقطة الثانية قداش التكلفة. النقطة الثالثة ظروف العمل، les horaires et cetera. والنقطة الرابعة ال potentiel. نبداو بال processus d'entrée. ال franchise traditionnelle، شنو هو ال processus نتاعها؟ le processus نتاعها il est long و coûteux و sélectif. déjà les coûts ما تلقاهمش information publique، لازم تتصل بالانسان اللي باش يعطيك ال franchise هذيا. il privilégie bien sûr les grandes entreprises que les individus، وال processus نتاعها ياسر طويل، alors que le franchise digitale نتاعنا هي محلولة لاي personne، حتى كان ما عندهاش expérience تقدر تاخذ هال franchise هذيا. l'essentiel تكون عندها ال motivation باش تاخذ ال franchise وتعمل منها business. En termes de processus, le processus ديما نقولوه simple. عندنا ديما ثلاثة عناصر: عندنا ال formation، عندنا l'accompagnement، وعندنا les outils numériques. وال package هذايا ديما نقولوا هو ب 149 دولار امريكي، à peu près 200 دولار canadiens. ماهوش frais annuel ولا mensuel، one shot، وعندك الحق فيه في تجربه فترة تجريبية مده 30 يوم، remboursable كان ما عجبتكش الفكرة في ظل 30 يوم. الحاجة الوحيدة اللي باش تزيدها على ال package هذايا هي stratégie d'investissement، اللي توا باش نتعداو للنقطة الثانية ونقارنوا التكلفة ما بين ال digital وما بين ال traditionnel. باهي، اذا ناخذوا ال franchise traditionnelle، l'investissement نتاعها، التكلفة bien sûr des centaines de milliers de dollars. هوني نحكيو على عندك local، عندك aménagement de local، عندك personnel، عندك stock à gérer، l'électricité et cetera. alors que le franchise digital، لا عندك local تستحقه، لا عندك personnel تستحقه، لا stock، لا حتى شيء. عندك زاده كان ال stratégie d'investissement، وحنا عندنا trois stratégies d'investissement، وهذه ان شاء الله تشوفوه بال l'étude de projet. ديما نقولوا كل قدير وقدره. الحاجة الوحيدة اللي انا نقولها لك انه كونه اذا انت قادر تشري iPhone، اك ال somme هذيك تقدر تبدا بها ال online business. حاجة اخرى peut-être زايدة للناس اللي تحب تخدم بال publicité، bien sûr فما les frais de sponsoring، mais لا، mais اللي الناس اللي تحب تخدم معناتها de façon organique ما تستحقش تكون عندها budget لل publicité. به، النقطة الثالثة ظروف العمل. به، بالنسبة لل franchise traditionnelle، les horaires sont stricts، لازمك présence physique. ولكن اذا نشوفوها مع ال franchise digitale، les horaires sont flexibles، انت اللي تقرر وقتاش تخدم، و bien sûr انت تقرر وين ما تخدم، خاطر هو c'est un business mobile، يمشي وين انت تمشي. والنقطة الرابعة والاخيرة نتاع المقارنة اللي هي ال potentiel. بالنسبة لل franchise traditionnelle، ال potentiel نتاعها limité. علاش؟ على خاطر limité لك ال quartier وين انت عندك ال local باش تقدم les services نتاعك. ولكن le franchise digitale، puisque هي تتقدم في الانترنت، l'audience بالملايين، donc ال potentiel كبير ونسبه النجاح bien sûr تكون كبيرة وقت اللي l'audience نتاعك كبيره. donc اذا نحوصلوا sur la base de cette analyse comparative ما بين une franchise traditionnelle و franchise digitale، خرافة انه كونه ال business en ligne لازم راس مال كبير باش تبدا ونسبة النجاح فيه ضئيلة، فكرة غلطة. و par la même occasion هوني انا نقول للناس اللي مهتمة تكون عندها business ومازال عندها les préjugés، ما تخليوش les fausses informations تبعد عليكم انكم vous explorez هال opportunité هذيا à travers l'étude de projet. donc توا جا وقتكم باش تشاركوا في القرعه، وان شاء الله يا ربي تكونوا من الرابحين. donc. اذا انت انسان كانت عندك الفكرة كونه un business en ligne لازم راس مال كبير وراه نسبه النجاح نتاعو ضئيله، وتنحات لك الفكرة هذه، نجم تكتب في ال commentaire كلمة investissement باش ان شاء الله تدخل في القرعه، وان شاء الله يا ربي تكون من الرابحين. Merci beaucoup اللي سمعتوني، وان شاء الله ملتقانا غدوه.